لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله صدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. سبحان الله. الله لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. الله أسوة ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وصدق الله. من المؤمنين رجال